مرحبا، أنا طالبة هيا سعيد، كلية الطب، سنة سادسة، المنوفية. بحلقة اليوم قصيدة تحكي شوي عن فلسطين والشهداء عنا. أغصان زيتوني تذبل في أرصفة الطريق، قلتها وأنا أنظر لعينيها، كانت تبدواني مثل طفل حر طليق. ثم تجاوزتني وقالت تصرفي نظرا عني، هيا تمعني في البعيد. قلت أيا أما يكسو شعرها شيبا، أيا أما يكسو شعرها شيبا، ويحيط أسفل عينيها ليلى. قولي لي، قولي لي بربك من سلبك حق النوم وسرق من عمرك لو يوم. قولي لي بربك من سلبك حق النوم وسرق من عمرك لو يوم. صمتت ثم همست، لم نبقى إلا أنا وهي. هي ابنة شهيد منذ خلقت، وأنا ابنة شهيد منذ كبرت. أوجعتني نبرة صوتها ولمعت عيني دمعا. عدت بعد غربة أنا، عدت بعد غربة أنا، هي حزن في جسد وأنا. أنا لم أجد إلا ابتسامة طفل وعجوز في آخر الشارع بكل فخر تنادي عن ورق أخضر في سلتها. وأنا أسأل مرة الطريق من أنتم؟ من أنتم؟ أين وطني الذي عنه غد؟ ألم يبقى سوى حبل غسيل وبركة ماء في أسفل الحي؟ أين العصافير حين تنادي والقمح الذي نربيه؟ ألم يبقى لجارنا بعيد وطابون الخبز قد انهار؟ صورنا المعلقة تلك ماتت، وجندي يحرس طريق المخيم بيده سلاح وخوذية على الرأس. لكنني أسمع صوت أمي بين كل هذا. أمي أسمع صوتها من بعد تناديني بحب. ياه، أسقطت عني ثوب الغربة، نادتني بحب وأسقطت عني ثوب الغربة. لمحت يداها تمتدان نحوي، وإذ بي بين ذراعيها أنضم. أصبح داخلي دافئا ثم انتشر شذى القهوة. أخذتني من يدي أمي وقالت قهوتنا بالهال كما يحب ثغرك والشعر. خذيني أمي، خذيني، خذيني لنشرب قهوتنا، خذيني، خذيني حيث أشجار الزيتون أمي. ثم أطعميني زيتا وزعترا، وضعي لي فوق السرير ثوب، علميني من جديد حب الوطن، واروي لي كيف أروي الأرض. علميني من جديد حب الوطن، واروي لي كيف أروي الأرض. فإني يا أمي قد ضعت، فإني يا أمي قد ضعت، لم أعد أعرف هويتي ومن أنا وفي أي جذر تشبر. لم أعد أعرف هويتي ومن أنا وفي أي جذر تشبر.